أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الخلاق، والصلاة والسلام على من بعث متمما لمكارم الأخلاق. أما بعد، فحياكم الله وبياكم في حديث عن الرحمة المهداة، النبي الكريم الذي أرسله الله جل وعلا بالهدى ودين الحق، فكمله وجمله ورفع شأنه وجعله للعباد أسوة في عبادته وتوحيده، في سلوكه وأقواله وأعماله وأخلاقه. ومن ذلك حياؤه صلى الله عليه وسلم الذي شهد له به صحابته رضوان الله عليهم، كما جاء في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه حين قال في وصف النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الجانب: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان إذا كره شيئا عرف في وجهه عليه الصلاة والسلام. يظهر حياؤه حين يلقاه من يلقاه من الناس، إذا كان هناك ما يدعو إلى تغير نفسية النبي صلى الله عليه وسلم وشعوره بهذا الشعور العظيم الذي زانه وكمله وجمله. وقد ورد في حديث الإسراء كما هو معروف أن موسى عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم حينما راجع الله جل وعلا في فرض الصلاة من 50 إلى 5 صلوات، قال له موسى عليه السلام: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف فإن أمتك لا تطيق. قال صلى الله عليه وسلم رادا لموسى: إني استحييت من ربي. فهذه سجيته وهذه طبيعته صلى الله عليه وسلم التي نقلها الناقلون في نصوص متعددة. كان صلى الله عليه وسلم حييا في مواطن عدة، بل حض وحث الصحابة على ذلك. قال: استحيوا من الله حق الحياء، استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: يا رسول الله، إنا لنستحي من الله والحمد لله. قال: ليس ذاك، إنما الحياء والاستحياء من الله أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، وأن تذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا، فهذا هو حق الحياء من الله. هذا يا فضلاء هو طبيعة الحياء الذي تمثل جليا في واقع النبي صلى الله عليه وسلم في قوله وفعله وتعاملاته وتفاعلاته مع من حوله، وفي قوله وتوجيهه للصحابة رضوان الله عليهم. النبي صلى الله عليه وسلم ورد أنه رأى أحد الصحابة يعظ أخاه في الحياء، كأنه يقول: قد أضر بك هذا الحياء. فقال عليه الصلاة والسلام: دعه فإن الحياء من الإيمان. فهذا فضل عظيم من الله جل وعلا امتن به على عباده المؤمنين، أن أرسل إليهم من كملت الصفات به وعلت السجايا ببعثته عليه الصلاة والسلام. تم الكلام وربنا المعبود وله المكارم والعلا والجود، ثم الصلاة على النبي وآله، ما ناح قمري وأورق عود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد،
ذكر يطيب ويخلد